السلام عليكم خوتي، مساء النور عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. خوتي، اليوم جيت نحكي لكم على l'entretien تاع ال véhicule في ال refroidissement. كالعاده، علاش دائما حنا ننصحوا ديروا يعني ال glacière لازم يكون حاجة شابه d'origine، ما ديروش الماء باش ما يكونش عندكم مشكل تاع la fuite. même كي ديروا l'entretien تاع le circuit refroidissement ما يكونش عندكم problème في les blocs، parce que يرشاو كيما رانا نشوفوا. هذه راهي ماشية واحد 200 الف تقريبا. راكم تشوفوا الصدأ هنايا، الصدأ normalement هنا راه يبان كيما راكم تشوفوا هذيك. هذا يسبب مشكل، هذا يسبب لك مشكل. ومن بعد كي تمونطي، هذا كي تجي تمونطي تلقى دائما كاينه la fuite. علاش كاينه la fuite؟ parce que طولت عليها، طولت عليها ودير الماء كيما رانا نشوفوا الماء هنا. شوف، هذا كاع مشكل تاع الماء، هذا كاع مشكل تاع الماء، ياكل la culasse، ياكلها، يحفرها، هذا كاع يحفرها كيما راكم تشوفوا هنا. هاوليك علاش حنا دائما نهضروا على ال refroidissement، الماء لازم يكون حاجة شابه، glacière دائما حاجة شابه باش نيفيتي كاع المشاكل هادو. غدو من غدوه كي تحب تخدم ولا تحب دير l'entretien ما يكونش عندك مشكل واحد اخر. زين نشوفوا الجهة اليمنى تاع la pompe à eau. يا ربي، بسم الله. جيت la pompe à eau هنا كيف كيف، تشوف الحجم اللي تاع الدار، شوف شحال كلاها الماء واش يدير. شوف، شوفوا هنا، تشوف خاوتي هنايا، اسمح لي، تشوف دقيقه، هذه راهي تبان، راهي تبان. هذا علاش؟ كل من الماء هذا. كي دير الماء يولي يتسرب هنا بالعقل بالعقل، مع la pression يولي ياكلها كيما راهي تبان. هاي شوف هنا، شوف الكارثة كيفاش راهي، والمحرك راهو مازال لاباس به، بحاله جيده، بصح يتهلك. هذه هي، هذا اللي نوصيو حنا على ال refroidissement تاع الماء. دوك هذه باش تركبها انا جبنا لها ال thermostat d'origine، هاي لك A2 Peugeot Citroën، وال pompe à eau كيف كيف Peugeot Citroën. هاي لك، نوريكم لا la pompe à eau القديمه، هاي لك، ها la pompe à eau القديمة هذه تاعو l'origine، هذه اللي تجي فيه original. شوفوا الحجم التالف اللي راه فيه من التهاون في الماء. شوف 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 شراه، اسمح لي، شوف بدلنا شوية شوية هنا. هاي ليك، ها شوف. علاه دائما نهضروا على ال refroidissement تاع الماء؟ من الاحسن انك تبدلها. هذه الخدمة هذه اللي راح يخدمها دوكا في 200,000 لازم يبدلها في 160,000، 160,000 كيلومتر تبدل pompe à eau، تبدل معاك الترموستا، وتبدل ثاني القصبة هذه. هاي القصبة تجي مع la pompe à eau. صح، حنا شوفوا الاضرار، شوفوا الاضرار واش دير. هذه كيف كيف، شوف الترموستا هذه عم راهي تضيع، راحوا داروا لها السيليكون وهي ماشي منها كاع. شوف، المهم خوتي، نصيحة الان لازم تنقي السيارة تاعك، ممكن تكون عندك la fuite، من الاحسن انك ما ديرش الماء، من الاحسن انك ما ديرش الماء، parce que المحرك هذا ما يضمونديش الماء. والسلام عليكم خوتي، الله يعطيكم الخير، والسلام عليكم.